شعيرة الكلاب شعيرة شيعية تشبه بكل غريب وعجيب، وهذه الشعيرة أن يقوم الشيعي بربط نفسه بسلسلة، ثم يقوم صديق له بسحبه من هذه السلسلة، والشيعي نائم ويده خلف ظهره هكذا، ويسحبه صديقه إلى القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه، يذل نفسه إلى هذا القبر لعل من في القبر يقبل دعاء هذا الشيعي. ولكن هذه الشعيرة جمعت بين شعيرة الكلاب وشعيرة الزواحف من ربط بالسلسلة وزحف على البطون. هانوا على الله فخذلهم. علمتم من المتمسك حقا بآل البيت يا شيعة؟ شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟